ما تخاف حبيبي، طمن خلصت مش الحال. ما في داعي تقلقوا، عطيته إبرة مهدئ، شوي تانية ورح ينام. تفضل يا بطل، يلا جاهز لحتى نروح؟ جاهز طبعا، ما هيك؟ ريان انت مو خايف صح يا حبيبي؟ ليك هلا رح تنام شوي وبس تفيق بنكون خلصنا وما رح تحس بشي. ريان بطل وما بيخاف من شي. أنا وأبوك كتير بنحبك، رح نضل جنبك يا عمري، ما تخاف من شي. أول ما تفتح عيونك رح تشوفنا قدامك وناطرينك، ماشي يا عمري؟ نحن بنحبك كتير، ماشي حبيبي؟ عمري. بابا، بابا تعال خليك معي، تعال بابا خليك معي. شو حبيبي؟ ليكني هون، في شي يا روحي؟ بابا خايف روح لحالي. من شو يا حبيبي؟ شو مخوفك؟ من شو خايف؟ ما في شي بخوف. اصلا انا ما رح اسمح لحدا انه يخوفك ابدا بحياتك، اتفقنا؟ يا روحي انت، انا رح ضل جنبك دائما، ما بتركك ابدا، عم تفهم علي؟ فيك تجي معنا اذا بدك. سمعت يا ريان؟ قال فيني روح معك لتحت. يلا نام وارتاح، نام يلا. برافو عليك. يا روح قلبي. تتذكر لما كنت صغير وما تقدر تنام أنا شو كنت ساوي؟ كنت تغني لحتى تنام؟ بتحب غني لك هلأ لحتى تنام حبيبي؟ طيب ماشي. أي غنية جاي على بالك؟ بدك غنية العسل. ماشي، لكن رح غني لك هي الغنية. Kovan kovan balın olsun ninni. Kovan kovan balın olsun ninni. Bin çiçekli dalın olsun, denizlerde salın olsun. Uyu yavrum ninni, ninni. Uyu yavrum ninni, denizlerde salın olsun. Uyu yavrum ninni, ninni. Uyu yavrum ninni. Sepet sepet meyven olsun ninni. Sepet sepet meyven olsun ninni. Akar sular ömrün olsun. Bir huzurlu evin olsun. Uyu yavrum ninni. لو سمحت ما فيك تكمل معنا أكثر من هيك. ما بقدر ضل معكم؟ للأسف لا، ممنوع تفوت على العملية. يا ربي أنا عملت بحياتي ذنوب كتير كبيرة. أنا سرقت، أنا احتلت ونصبت وكذبت على الناس، تركت الحقيقة وبعت الوهم. كل الشغلات اللي كنت واقف ضدها أنا عملتها. كل يوم كان امتحان، وكل يوم كنت أرسم. أنا عملت كل الذنوب اللي قلت عنها مستحيل أعملها، حتى المجرمين والقتلة سترت عليهم وابتزيتهم كرمال المصاري. كل ذنوبي معترف فيها وبعرفها، وأنا مستعد أدفع ثمنها، بس دخيلك رحمتك لا تحرمني ابني، وخلي لي إياه بصحته وعافيته يا رب. يلا لساته ولد. لساته ولد صغير وبريء يا ربي. دخيلك يا ربي لا تاخده مني، خليني ارجع اشوف ابني عم يمشي ويركض قدامي. انا بحلف باسمك. باليوم اللي راح اتاكد فيه انه صار بصحة وعافية راح اكون جاهز لادفع ثمن كل ذنوبي، راح اكون جاهز لاتعاقب على كل اغلاطي، بس المهم تتركه يعيش. ارجوك يا رب، فيك تاخذ من عمري وتعطيه يا رب. معناها لهون وبس، ما ضل بإيده لعرفان أي ورقة رابحة. وبعد ما يدفع لي كل ديوني بتخلص عليه. يا رب لا تمتحني بحياة ابني أو بصحته.